السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هاد لا فيديو هذا غادي نشوفو لا باريتي دين فونكسيون. شنو كنقصدو باف امبير، شنو كنقصدو باف بير اكسيتيرا. دونك عندنا دي زيكزامبل، عندنا واحد ليكزيرسيس هنا فيه دي ديفيرون اكزامبل اللي ممكن نحصلو عليهم. اول حاجه قلنا ديفينيسيون ديال شنو كتعني اف بير، ولا شنو كتعني اف امبير، شنو هي بير وشنو هي امبير. دونك اتيدي بعدا لا باريتي دو اف كتعني واش اف بير ولا امبير ولا ني بير ني امبير. شنو هي اف بير؟ واحد فونكسيون كنقول عليها بير الا كنت كتفيريفي دو كونديسيون، كتحقق هاد جوج ديال لي كونديسيون هادو. شنو هما هاد لي كونديسيون؟ خاصنا نفهموهم مزيان. بالنسبه للكونديسيون الاولى اننا كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف موان اكس ابارتونون دي اف. شنو المعنى ديال هادشي؟ المعنى ديال هاد دي اف خصو يكون فيها الاعداد وخصو يكون فيها المقابلات ديالها. كل عدد المقابل ديالو اولا سون اوبوزي خاصو يكون حتى هو في دي اف. دونك كل عدد المقابل ديالو خاصو يكون حتى هو في دي اف. بحال مثلا الا خدينا هذا مثال بسيط، الا خدينا دي اف، الا لقينا دي اف مثلا هي 0 بلس انفيني، هاد دي اف هادي واش كتحقق هاد الشرط الاول؟ ما كتحققش هاد الشرط. علاش؟ لان مثلا 3 كاين في هاد لونسومبل هادي، 3 ابارتيان دي اف، مي موان 3 واش كاينه هنا؟ موان 3 نابارتيان با ا دي اف. علاش؟ لان هاد الانترفال ملي كنقول 0 بلس انفيني، شنو هو هاد الانترفال هذا؟ فيه الاعداد من 0 لفوق، يعني الاعداد اللي كبر من 0. دونك من 0 بلس انفيني فيه الاعداد اللي كبر من 0. مزيان، او ايكال 0 حيت عندي الانترفال فيرمي. دابا غوفونو هنا، قلنا الشرط الاول هو هذا. دابا الا كانت دي اف بحال هكا، الا كانت دي اف مثلا موال انفيني حتى لموان 1 اونيون 1 بلس انفيني، لاحظوا هنا الا شفنا هاد الانترفال، هاد لينيون ديال هاد لي دو انترفال، هنا الا خديتي اي عدد هنا غيكون المقابل ديالو كاين هنا، الا خديتي اي عدد هنا يكون المقابل ديالو كاين هنا. شنو ممكن نقولوا؟ الا كانت دي اف هي هادي كتحقق هاد الشرط ديال الاول، كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف. شنو معناتها كالكو سوا؟ بمعنى الا خديتي اي عدد من دي اف ودرتي المقابل ديالو درتي موان اكس، غنلقاوه حتى هو كاين في الدي اف، بارتيان دي اف. الا شفنا موان اكس غنلقاوها حتى هي كاينه في الدي اف. مزيان، كل عدد المقابل ديالو حتى هو كاين في الدي اف. احنا شرحنا شنو هو الشرط الاول، اولا هاد الشرط الاول بغينا نزيدو نوضحوه اللي ما فهمتش هاد المساله هادي اولا اللي داخل. الا مثلنا هاد لونسومبل دو ديفينيسيون بحال مثلا هادي، هي 0 فين كاين، الا بغينا نمثلو هاد دي اف هادي خاصنا نديرو 1 بلس انفيني، ها 1 فين كاينه من 1 حتى بلس انفيني. خاصني ندير نلون هادشي هذا. دونك من 1 حتى بلس انفيني هادشي هذا خصني نلونو. عاوتاني من موان 1 حتى بلس انفيني، ها فين كاينه موان 1 خصني نمثل من موان 1 بلس الموان انفيني با، اولا من موان انفيني حتى موان 1. يعني ملي كنمثل دي اف بحال هكا خصها تكون سيميتريك بارابور 0. كنشوف 0 دائما، كنشوف 0 كنشوف داكشي اللي كاين هنا، داكشي اللي كاين هنا ملون واش هو نفسه اللي كاين في الجهه الاخرى. لاحظوا دابا من هنا واش هذا الجزء هذا، هاد لابارتي هادي واش سيميتريك مع هاد. لاحظوا بانها سيميتريك. دونك كنقولوا الشرط الاول راه محقق. Revenons d'abord les exemples ونشوفوا comment on traite هاد les exemples هادو، كيفاش كنخدموا هاد التمارين هادو. دونك الا رجعنا دابا هنا ليكزامبل الاول نديرو كوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس هذا. ليكزامبل الاول عندي اف دو اكس هي هادي، عندي اف دو اكس اون ا. دونك في ليكزامبل الاول اون ا اف دو اكس ايكال كيسكون اون ا اف دو اكس ايكال 4 اكس او كاري موان 1. هنا اف دو اكس هي 4 اكس او كاري موان 1. نشوفوا هاد لا كونديسيون واش فيريفي. لا كونديسيون الاولى شنو هي دي اف؟ ولا دونك شنو هي دي اف؟ دي اف غتكون في هاد لوكا الا كانت اف دو اكس هي هادي غتكون دي اف هي ار فونكسيون بولينوميال. ولا حنا نورمالمون الا ما عطاوناش على الدومين ديال دي اف كنشوفوا واش عندنا الكسر ولا عندنا الغاسي. هنا ما كاين لا كسر لا جذر، دونك كنقولوا دي اف هي ار. دونك كيسكون ديدوي؟ دونك كالكو سوا الا كانت دي اف هي ار، واش الشرط الاول محقق ولا ما محققش؟ هاد الشرط هذا اللي تكلمنا عليه هنا، هاد الشرط ديال كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف موان اكس ابارتونون دي اف واش فيريفي ولا ني با فيريفي؟ بطبيعه الحال فيريفي. علاش؟ لان دي اف هي ار، و ار جمع ما بين كاع الاعداد والمقابلات ديالها لوغ اوبوزي. كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف الشرط خصني نكتبو بحال هكا موان اكس ابارتونون دي اف. شنو درت هنا؟ درت لا كونديسيون الاولى هاي. دونك كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف موان اكس ابارتونون دي اف الشرط الاول محقق.
ملي كيكون الشرط الاول محقق كندوزو للشرط الثاني. شنو كنديرو؟ سواء كناخدو واحد اكس ابارتونون دي اف كنديرو سواء اكس ابارتونون دي اف. وشنو الشرط الثاني؟ حتى الشرط الثاني ساهل. لا دوزيام كونديسيون سواء ديال في لو كا ديال بير ولا امبير كنحسبو اف ديال موان اكس. الا لقيناها هي اف دو اكس غنقولو بير، الا لقيناها هي موان اف دو اكس غنقولو امبير. دونك لا كونديسيون الثانيه نورمالمون بازي على الكالكول ديال اف ديال موان اكس. دونك اون كالكول اف ديال موان اكس. قلنا شحال اف ديال موان اكس؟ بالنسبه للي ما تعرفش يحسب اف موان اكس ولا الاغلبيه تيغلطوا في هذه، كنمشيو لا فونكسيون اف، هي لا فونكسيون اف وبلاصه اكس كنعوضوا موان اكس. دونك لا فونكسيون اف عندي هي هذه وبلاصه اكس غنعوض موان اكس. الا عوضت موان اكس شنو يعطيني؟ يعطيني 4 وموان اكس وغندير له 2 او كاري موان 1. دائما فاش كنديروا شي تعويض، هادشي راه كنعرفوه قبل، فاش كنديروا شي تعويض مثلا بلاصه اكس بدلنا درنا حاجه اخرى، درنا مثلا موان اكس، اولا بلاصه اكس درنا 3 اكس ولا درنا 5 اكس ولا درنا اكس بلس 5، كنديروا لي بارونتيز. وشنو هما هذوك اللي كنديروا لهم لي بارونتيز؟ هي ديك موان اكس وداك الشيء اللي عوضت هنا، عوضت موان اكس ياك، اكس باش عوضتها موان اكس. الوغ موان اكس خصني ندير ليها لي بارونتيز، هاد الاوكاري خارج بلاصه اكس عندي موان اكس وندير ليها لي بارونتيز. ودابا نكمل، الا درت لي بارونتيز باش ما نغلطش، دابا نكمل 4 اكس 4 في موان اكس او كاري هي 4 اكس او كاري، حيت كنعرفوا الا كان بويسونس بير دونك الموان فا سامبليفيي غتمشي. وشنو غتبقى لنا هنا؟ غتبقى لنا 4 اكس او كاري موان 1. دونك اون سامبليفيي فين وصلنا، ولي ميمكنش نزيدو نحسبوها. ملي كنحبسو هنا صافي ميمكنش نزيدو نبسطو، كنقارنوها مع اف دو اكس. واش هادشي هذا كيساوي اف دو اكس ولا ما كيساويش اف دو اكس؟ كيساوي اف دو اكس. دونك الا لقيناها كتساوي اف دو اكس كنقولو دونك اف كيفاش دايره. الا حسبنا اف موان اكس كتساوي اف دو اكس، الشرط الاول راه ديجا فيريفي، كنقولو اف راه بير، دونك اف اي بير. هذا هو المعنى ديال بير. دونك في هذا ليكزامبل الاول لقينا اف اي بير. ندوزو لدوزيام اكزامبل. دوزيام اكزامبل شنو عندي اف دو اكس هي هذه، هي اكس موان 1 على اكس بلس 2. دونك شنو نديرو؟ شنو هو لو دومين؟ اون اول حاجه كنديرو لو دومين اون شحال دي اف. شنو غادي يكون دي اف؟ دي اف في هذا لو كا واش غادي نديرو هي ار؟ لا، علاش ما غاديش نديرو ار؟ لان عندنا الكسر. ملي كيكون عندنا الكسر دونك عندنا كونديسيون. شنو هي هاد لا كونديسيون؟ خاص يكون le dénominateur خاص يكون différent de 0. alors كنديرو بحال هكا x appartenant à r، دونك كناخدو لي ريال اللي كيحققوا لي هاد الشرط. شنو هو الشرط؟ ملي كنشوف الكسر ما كنهتمش داكشي اللي كاين في الباص، كنشوف المقام. داكشي اللي كاين في المقام خاص يكون différent de 0 بحال هكا. مزيان، حنا كتبنا هادشي différent de 0. شنو غادي نديرو من بعد؟ غادي نديرو x appartenant à r، خصنا نلقاو x هنا. كيفاش نديرو نلقاو x؟ كيفاش كنديرو نلقاو x؟ هاد بلس 2 كنرجعوها للجهه الاخرى وحنا لقينا x، دونك x خصو يكون ديفيرون ديال موان 2. الوغ شنو هو لو دومين هنا؟ ملي كنوصلو حتى لهنا شنو كنديرو؟ دونك هنا عندنا x appartenant à r tel que x ديفيرون دو موان 2. دونك شنو كندير r كلها كنحيد. شنو هو العدد اللي كنحيدوه؟ كنحيدو هاد موان 2. كيفاش كنديرو نحيدو من r موان 2؟ كنحيدو شي عدد هاد r وكنحيدو منها عدد، كندير هاد سلاش هادي، كندير هاد اونتي سلاش وكندير موان 2 كنديرو اونتر لي زاكولاد هاد اللامات هادو. دونك هاد لونسومبل شنو هي هاد لونسومبل؟ هادي خديتي بحال خديتي الاعداد كلهم، ما خديتيش غير موان 2. دابا نشوفوا لا بروميير كونديسيون واش فيريفيي. شنو هي لا بروميير كونديسيون؟ هي دي اف خاصها تكون كتحتوي على كاع الاعداد والمقابلات ديالهم، يعني كتحتوي على اعداد والمقابلات ديالهم حتى هما. دابا لاحظتي دي اف هنا موان 2 ما كاينش، ولكن المقابل ديالو شكون هو 2 كاين ولا ما كاينش؟ 2 كاين. راه ملي كتشوف شي حاجه بحال هكا شي ار موان شي حاجه بصفه عامه، حيدنا ار حيدنا منها شي عدد، الا حيدنا عدد وما حيدناش لوغ سون اوبوزي، الوغ كتكون لا كونديسيون ني با فيريفي. لا بروميير كونديسيون كتكون ني با فيريفي، كتكون ما محققاش. علاش؟ شوف الطريقه كيفاش غادي نجاوب. غادي نكتب اون دابا شكون هو العدد اللي كاين هنا؟ اون 2 ابارتين دي اف، العدد اللي كاين هنا هو 2. مي شكون هو العدد اللي ما كاينش؟ مي موان 2 نابارتيان با دي اف. اذا حنا لقينا واحد العدد كينتمي دي اف ولكن سون اوبوزي نابارتيان با دي اف. الوغ كيسكون دي؟ اون دي كو دونك غنقولوا اف ني بير ني امبير. علاش قلنا ني بير وماشي وني امبير؟ زعما ما هي بير ما هي امبير. علاش؟ حيت ما كتفيريفيش لا كونديسيون الاولى، وحنا كنعرفوا لا كونديسيون الاولى ديالهم بحال هي سوا بير سوا امبير، خاص تكون هاد لا كونديسيون فيريفي. دونك لقينا هاد لا كونديسيون ني با فيريفي، دونك غنقول اف ني بير ني امبير. دونك on a étudié la parité de f et on a trouvé que f ni pair ni impair. Et d'abord maintenant on passe le troisième exemple. Troisième exemple, comme vous voyez, un troisième exemple, on a la fonction هي هادي. On a f de x est égal
2x sur x au carré plus 3. Alors, le domaine de f شنو غادي يكون؟ دونك قلنا اول حاجه خصنا الدومين. واش الدومين غنديرو ديريكت ار؟ لا. دونك كنلاحظوا عندنا اون فراكسيون هنا، عندنا كسر، ما يمكنش ما نديروش ديريكت الدومين هو ار. خاصنا نديرو الدومين كيفاش كنحددوه؟ كنديرو اكس ابارتونون ا ار وكنديرو لا كونديسيون ديالنا. شنو هي لا كونديسيون؟ خاص المقام كيخالف زيرو. جوج ديال لي كونديسيون خاصنا نبقاو عاقلين عليهم، الكسر ولا غاسين. المقام خصو يكون كيخالف زيرو، داكشي اللي داخل غاسين خصو يكون بوزيتيف. الوغ دابا هنا شنو قلنا؟ ملي كنكتبو بحال هكا كيفاش ندير نكمل لو دومين؟ كنعاود نكتب هاد اكس ابارتونون ا ار تيل كو هادي سلاش بحال هكا لداخل لاك ولا كتقرا تيل كو شنو؟ تيل كو اكس او كاري خاص يكون ديفيرون ديال اش. الا رجعنا 3 جهه اخرى تولي ديفيرون دو موان 3. دونك عندنا شنو هنا؟ عندنا دي اف هي اكس هما لونسومبل هما لي ريال اكس تيل كو اكس او كاري ايكال موان 3. ملي كنوصل لهنا خاصني نلقى اكس. راه شنو ندير الاكس؟ واش ندخل غاسين هنا؟ حيت الا بغيتي تحيد، الا بغيتي تلقى اكس خاصك تحيد هاد الاو كاري، الا بغيتي تحيد هاد الاو كاري خاصك تدخل غاسين في الجهه الاخرى. ولكن هنا كنلاحظوا ميمكنش ندخلوا الغاسين هنا. وهنا غنتفكروا واحد المساله، بان هاد لا كونديسيون، هاد الشرط هذا اللي كنقولوا عليه هنا راه غادي يكون فيريفي. غنكتب عليها كونديسيون فيريفي، حيت هادو كيكونوا سون دي كونديسيون. هادو غنقول كونديسيون فيريفي. علاش غنقول فيريفي؟ الوغ علاش غنقول فيريفي؟ علاش هاد لا كونديسيون فيريفي؟ كار حيت كنعرفوا اكس او كاري كيفاش كيكون دائما بوغ تو اكس دو ار كيكون اكس او كاري كيكون بوزيتيف. دونك ميمكنش يساوي ناقص 3، حيت اي عدد الا كان بوزيتيف ما كاينش عدد بوزيتيف وكيساوي ناقص 3. بمعنى شنو؟ بمعنى اكس او كاري توجور غيكون ديفيرون د ناقص 3. بحال العدد الا قلنا ما كيساويش ناقص 3 يعني ديفيرون. دونك غيكون هاد الشرط هذا اكس او كاري ديما كيخالف لينا ناقص 3. عمرنا ما غادي نلقاو اكس او كاري تساوي ناقص 3. اذا الشرط هذا نلقاوه توجور فيريفي. الا كان هاد الكونديسيون توجور فيريفي الوغ غتكون دي اف غتكون هي ار. بحال ما بقى لنا حتى شي شرط دونك بقى لنا ار. دونك نكتبو دي اف ايكال ار. احنا لقينا لو دومين. دونك الا كان لو دومين هو ار، الا كان الدومين هو ار، شنو غنديرو تتمه دابا باش نكملو ليتود ديال هاد لا باريتي؟ شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبوا اف ديال موان اكس. دونك قلنا دوزيام كونديسيون، هذه كونديسيون الاولى دازت. دوزيام كونديسيون سوا اكس ابارتونون ا دي اف اللي هي ار. دون سو كا لقينا هي ار اون ار. كتحسبوا اف ديال موان اكس. اذا قلنا قبل بعدا ما كتبناش واحد المساله. الا كانت دي اف هي ار شنو كنكتبوا دونك كالكو سوا. الا كانت دي اف هي ار دونك كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف موان اكس ابارتونون دي اف. شنو معنات هذه؟ من هذيك الشرط الاول اللي كنا كنقولوا خاصو ضروري يكون محقق، راه محقق ليا. شنو هو الاعداد الا كانوا في لو دومين حتى المقابلات ديالها كاينين. بيسك الدومين هو ار دونك يكون جمع ما بين الاعداد وحتى المقابلات ديالهم. بالنسبه دابا للدوزيام كونديسيون كنديرو سوا اكس ابارتونون ا دي اف اللي هي ار اي اون كالكول اف دو موان اكس. اون اف دو موان اكس اي ايغال كوا؟ كنرجعو للا فونكسيون كيما قلنا قبيله. ها هي لا فونكسيون ديالي هي وبلاص اكس. باش كنعوضو بلاص هاد اكس هادي؟ باش كنعوضو موان اكس. حتى هنا نعوضو موان اكس، حتى هنا نعوضو موان اكس. شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو لي بارونتيز. نديرو 2 مضروبه في موان اكس، يعني هاد اكس هادي بدلتها موان اكس ها هي وبدلت درت لي بارونتيز. نفس الشيء هنا اكس او كاري دونك غندير موان اكس وغندير ليها لي بارونتيز. موان اكس هي اللي خاصها تكون فيها لي بارونتيز صافي. موان اكس فقط هي اللي خاصها يكون عندها لي بارونتيز. ما نديرش موان اكس او كاري وعاد ندير لي بارونتيز لا. بلس شحال هنا؟ بلس 3. نكمل هاد الكالكول هادي. شنو غتعطيني؟ موان 2 اكس على المقام شنو غيكون؟ ملي كن هنا في 2 في موان اكس راه هي موان 2 اكس، وموان اكس او كاري موان ملي كيكون مع البويسونس باك كتمشي كتبقى هادي. وهنا اللي كنلاحظوا هذه هي موان موان. الى عملنا بموان غيبقى لنا 2 اكس على اكس او كاري بلس 3. هاد الموان اللي كاين هنا فوق الكسر ممكن نخرجوها من الكسر، وهذه هي موان اف دو اكس. Donc, le f de moins x égale moins f de x, la première condition est vérifiée. Alors, qu'est-ce qu'on dit? Donc, f est impair. لكننا ملي كنلقاو f moins x كتساوي moins f de x شنو كنقولوا f est impair. صافي سالينا مع هذا المثال هذا. ودابا المثال الرابع. المثال الرابع عندي هو هذا. عندنا on f ديال x هي هذه، هي x au carré plus 1 على فالوراسيون ديال x موان 1. وهنا قلنا خصنا نتحققوا من داك جوج ديال لي كونديسيون الاولى خصنا اول حاجه نديرو دي اف وعاد نحسبوا الكونديسيون الثانيه نحسبوا اف موان اكس. دونك نشوفوا هادشي في الفيديو الثاني ان شاء الله.